اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. قبل ما نبتدي حكاية النهاردة يا ريت تضغطوا لايك وتدعموني، لأن حكايتنا فيها كمية جبر خواطر من ربنا بسبب بر الوالدين. ونبتدي حكايتنا بأدهم اللي عنده 36 سنة، متجوز ولسه لحد دلوقتي ربنا ما رزقهوش بالخلفة. ورغم كده هو مش زعلان، بالعكس ده مبسوط قوي انه ما خلفش من مراته لانه مش بيحبها. وبصراحة هي ست ما تتحبش خالص، لان طبعها كان حد شوية ولسانها طويل. ورغم كده هو صابر عليها. وانا نسيت ما اقول لكم ان هو عايش مع اهله، والده ووالدته كبار في السن. وفي يوم أول ما دخل عند مراته قالت له: نعم، هو كل ما تقعد مع أهلك تدخل عليا وانت لاوي بوزك وغضبان كده؟ منهم لله، هم اللي بيحرضوك عليا. اتقي الله يا شيخة، أنا والدي ووالدتي في حالهم، رغم إنك كل يوم بتتخانقي معاهم وأنا متأكد من كده. بس نفسي أمي ولا أبويا يقولولي إن مراتك عملت ولا سوت أي حاجة، وقتها هتشوفي وش الحقيقي بجد. وقتها يا عيني مراته سكتت، لأنها فعلا كانت خايفة، وكانت دايما بتتخانق مع حماها وحماتها، لأنها كانت عارفة ومتأكدة إن عمرهم ما هيتكلموا ولا يقولوا أي حاجة لابنهم أدهم. إنما أدهم كان حاسس بكل حاجة، بس كان عايز يتأكد لأنه مش عايز يخرب بيته، وفي نفس الوقت ما بيحبش يزعل والده ووالدته أبدا. وفي يوم أدهم راح عند خالته ضحى، وأول ما دخل البيت شاف بنت خالته اللي اسمها رضوى. كانت بنت جميلة قوي، عندها 10 سنين. وقتها قعد مع خالته يتكلم شوية، وبعد كده دخلت خالته تعمله حاجة يشربها. وقتها رضوى كانت قاعدة تلعب بعروستها في الأرض. أما أدهم سرح شوية وفضل يبص في رضوى، وهو بيقول في نفسه: أنا مش عارف، أنا كل ما أجي عند خالتي وأشوف البنت دي بحس براحة رهيبة قوي من ناحيتها. أحس إن قلبي بيرتاح ومش شايل هم ولا أي حاجة. وأول ما جت خالته وقعدت وقتها فضل يقول لها: بقولك إيه يا خالتي، هو ينفع تجوزيني رضوى؟ ها ها ها، انت عاوز سوسن مراتك تاكلنا بلسانها ولا ايه يا ادهم؟ انا بتكلم جد يا خالتي، انا مش بهزر. انا مش عارف ليه لما اشوف البنت دي برتاح قوي، والنبي خليني اتجوزها يا خالتي. وانا اوعدك اني انا هخلي بالي منها زي بنت بالظبط. والله يا ابني ما تتعزى عليك، انت راجل محترم وكل الصفات الحلوة فيك يا ادهم، بس البنت لسه صغيرة، مستحيل اجوزها السن ده. وطبعا وقتها ادهم سكت، وبعد كده روح على البيت. واول ما وصل هناك اتصدم من اللي شافه. شاف مراته واقفة عمال تتخانق مع والده ووالدته، وعمالة تقول لها: إن كم مرة أقولك ما تدخليش المطبخ، فاهمة؟ لازم تستأذني، البيت ده بيتي أنا، فاهمة؟ وقبل ما تحط إيدك على أي حاجة لازم تستأذنيني. لكن سوسن، انت ايه اللي بتعمليه مع أمي ده؟ أدهم، هو أنا بعمل إيه يعني؟ أنا بتكلم معاها شوية، أنت شايفة إن ده أسلوب عادي تتكلمي به مع والدتي؟ أنا أسلوبي كده، وأظن ده مش حاجة غريبة عليك. أنت بقى جبت آخرك معايا لحد هنا وكفاية، أنا مش هسمح لك تهيني والدتي قدام عيني، فاهمة يا سوسن؟ يلا اتكلي على الله وروحي على بيت أهلك وانت طالق بالتلاتة. حرام عليك يا ابني، بلاش أكون السبب في خراب بيتك، حرام عليك يا أدهم، وربنا لا أخليك تندم على كل كلمة قلتها لي يا أدهم. ماشي. وفعلا وقتها مراته لمت هدومها وراحت على بيت أهلها. وطبعا وقتها أدهم فضل يواسي ويطمن أمه إن هي مش السبب في طلاقه ولا أي حاجة، وإن سوسن طبعها من زمان مش عاجبه. وفضل يقول لوالدته إن هو الحمد لله ما خلفش منها. وفعلا بعد يومين وقتها أدهم قرر إنه يطلقها عند المأذون، وفعلا تم الطلاق
ومن يومها أدهم فضل عايش تحت خدمة والده ووالدته، كان بيشوف كل طلباتهم، ده حتى الشغل رفض إنه يروح يشتغل وفضل يشتغل من البيت علشان بس يراعي والده ووالدته. وفي يوم هو ووالدته كانوا قاعدين مع بعض، وقتها والدته فضلت تقوله حرام عليك يا ابني، هتضيع شبابك ومستقبلك وانت قاعد جنبنا، اتجوز، انا نفسي اشوف احفادك يا ادهم يا ابني. لا يا ماما، خلاص انا قررت ما اتجوزش خالص، اهم حاجة اني اشوفكم مبسوطين قدام عينيا، انا اجيب لنفسي مرض ليه يا ماما بايدي، احنا مش عايشين كويس ومرتاحين والحمد لله. وفعلا وقتها أدهم كان رافض إنه يتجوز وفضل يخدم والده ووالدته، وعدت بيه السنين وهو لسه زي ما هو ما اتجوزش خالص، حتى والده ووالدته وقتها كانوا توفوا. وقتها أدهم حس إن قد إيه إن البيت بقى فاضي عليه، وبعد وفاتهم بسنة واحدة قرر إنه يتجوز وراح عند خالته، كانت لسه رضوة جوه قلبه بيحبها زي الأول وأكتر كمان. وقتها راح عند خالته علشان يطلب إيدها، وتقريبا وقتها رضوى كانت عندها 14 سنة، فضل يتكلم مع خالته يطلب إيدها، خالته قالت له والله يا ابني أنا مش هعزها عليك، ده انت اللي عملته في والدك ووالدتك يخليني مطمنة على بنتي وهي معاك، والله تستاهلها وتستاهل أكتر من كده كمان، ونعم الابن يا ابني، خليني بس أشاور أبوها وبعد كده أجيب لك الرد. وفعلا وقتها أدهم كان مبسوط قوي، وفعلا بعد يومين وقتها خالته رنت عليه في التليفون وقالت له إنهم موافقين على الجواز، وبعدها عمل وقتها حفلة صغيرة واتجوزت رضوى من أدهم وعايش معاها أحلى أيام حياته. وبعد سنة من جوازهم ربنا رزقهم ببنت، طبعا وقتها فرحة أدهم كانت ما تتوصفش أبدا، كان مبسوط قوي إنه أخيرا ربنا رزقه. ومش بس كده، بعدها بسنتين ربنا رزقه بولد، كانت رضوى نعمة زوجة معاه، كانت دايما بتحاول تعمل كل اللي بيرضي أدهم، وكانت شايلاه على كفوف الراحة، وكانت بتخاف عليه جدا ولا كأنه والدها مش جوزها خالص. وعدت الأيام والسنين وكانوا عايشين أحلى عيشة، وربنا رزقهم بالأولاد والبنات. وعدت السنين وقتها أدهم طبعا كبر في السن وكان عنده أمراض وكده، وبالذات في الفترة الأخيرة كان عنده مرض مزمن وكان دايما بيروح المستشفى. وطبعا رضوى ما كانتش بتسيبه أبدا، كانت هي اللي بتاخده على المستشفى بالكرسي المتحرك بتاعه. وقتها الدكاترة كانوا بيستغربوا قوي من المعاملة اللي بتعاملها له، كانوا فاكرين إن هو والدها، حتى لما الدكتور كان بيسألها ويقول لها كانش بيتكلم غير عنك، كل شوية يقول لي نديلي رضوى نديلي رضوى، ونعم البنت يا بنتي. وقتها طبعا رضوى كانت بتسكت وما كانتش بتقول للدكتور إن ده جوزها مش أبوها، لأن الدكتور كان فاكر إن ده والدها، وكانت خايفة على مشاعر جوزها قدام الدكتور، وكانت بتسكت. وعدت السنين وبعد 25 سنة جواز اتوفى جوزها أدهم وساب لها الولاد والبنات، والكل بيحلف بتربيتهم لأن فعلا نيته كانت صالحة. شفتوا بقى بر الوالدين جزاؤه ايه في الدنيا، ده غير الآخرة. وبس كده، ولحد هنا تكون خلصت حكاية النهاردة، وما تنسوش اللايك وتدعموني علشان ننزل حكايات أكتر. مع السلامة.